وجه بالضيم من الحمام للمطار مباشرة، من ممر السعادة منطلقين وين؟ بعدين لكم حطيت مرطب الوجه وجاي احس وجههم مترب، ما ادري شنو، ما اعرف التليفون، يعني ما متعود بعد على شو اسمه الدقة الجديدة وكذا. هسه حاليا بانتظار الجنط، بس ما اسولف لكم على الجوع، وانا من الجوع افقد بعد ماكو تركيز. حجيت هو علي قال فيه احكي تليفونه. المهم شنو مسوي لكم؟ يعني مفاجآت وكذا بيتي وري، يعني اسوي لكم مفاجأة ما اقول لكم وين انا. هسه من نطلع يلا. يا حبيبي اشتراك فدوى قلبك. نقعد هنا وننتظر احسن حل. والله هذا الشهر شنو مدلع نفسي اني، ونسوي لي سفرة بسيطة خفيفة، هي مو خفيفة طبعا. المكان اللي جاي هو حلم مال طفولة صراحة. شوفوا وين انا. Oh mamma mia señorita. يا ابو اخيرا وين؟ فينيسيا، فينيسيا، فينيسيا يا ربع. بس شنو ما اسولف لكم على الجوع، وانا من الجوع اخرب كلش، لا اعرف افكر ولا اعرف امشي. اول شيء شنو؟ اروح على الفندق اللي بالجنان ادور شيء اكله، ومن بعد الفرة. لا مو حقيقة هناك. شوفوا شو تغير الشكل، ما تغير تغيير التسريحة. هسه جار البحث عن مطعم ونروح ناكل بيه. المطاعم حاليا شنو؟ بس هاي المأكولات البحرية تخبل يمها. بشوفوا المنظر حبيبي ركز فيه. هذا امي لازم اجرب، لازم. ورب خوات من المشي. المطاعم ما اعرف شنو ما جاي افهمها، مليانة خنازير. شنو راح اكل ما اعرف. والمشكلة ما اريد اكل هذا اكلهم الخفيف، انا المعدة اذا مو دهون دهون ما تملي. ركز على المنظر حبيبي المدحج. اويلي الحلم يتحقق. طبعا ايطاليا مشتهره بهاي الاقلعه، بس شنو هسه الوقت مو مال انه ادخل، قبل لا ارجع اخذ حادث تاريخ. هواية محلات كلش كلش هواية، بس اقنعه. تعال تعال ركزوا ركزوا على السقف. يا صباح الخير. شو وجههم مرة من النوم. طبعا البارحة بالليل الجولة كانت حلوة، بس وقفت ليش؟ الإنارة مو مضبوطة، وطبعا هنا يحتاج لها انه اصور لكم الصبح. المناظر شيء خرافي. رايح هسه على منطقة كلش مشهورة هنا، بس شنو شباب هنا ماكو سيارات، سياراتهم عبارة عن شو نقول هاي السفينة الصغيرة، قارب. نعم قارب يا حبيبي. فرايحين ناخذ لنا قارب يودينا على هذيك المنطقة. يلا نروح. يلا اهم شيء كاميرا تصاوير وكذا على الانستغرام في دول قلبكم تابعوني. بس ركزوا على الاخرى. بس شوفوا المنظر بالله عليكم. شوف عمو راسك عمو. هسه شنو رحلة البحث عن السفينة؟ لازم ناخذ سفينة نروح المنطقة الثانية. لا ربي تسوى فلوس ال ticket دفعته، ولا ما دفع هواي تسوى. بودي ابكي على هالمنظر اللي وراي، مو اللي وراي لا قدام، اللي وراي بس قدام همتين. شوف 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 يا عزيزي المدحج. لازم هسه شنو اروح اشتري ticket، فرحت. عمو ابو السفينة شلون؟ قال انا لازم تروح هناك تمشي. فاحنا لازم هسه شنو نروح امشي هناك، اشتري ال ticket وارجع اخذ السفينه، اربع محطات، يعني راد لفد 20 دقيقة هيك حتى اوصل على المكان اللي اريد اروح له. بس وربي يسوى. والله تعلمت لي كلمتين هي ثلاثه، كلمة قديمة احنا نستخدمها كلها، ciao ciao. طلعت تشاو شنو هاي؟ مرحبا، وتشاو ثم لا، يعني شنو ciao ciao؟ يعني شوية بس تغير النوتة تغير. الحج بو علي grazie mille signor signorita per favor mamma mia. شنو ورا ما اشترينا ال ticket، ناخذ هذا هنا للحبيب وننطلق. يابا وهالشكل انطلقنا. واخيرا وصلنا. جعيت صار بيه ورب الطريق تقريبا نص ساعه، اكثر من نص ساعه. يلا هسه وصلنا لهالمنطقه، بس المنطقة ما سوينا. شوف ال review استادي، ورب ما اسولف لكم على المنظر. وي وكان نوصل على مدينة بورانو. بس شنو المدينة ملونة هنا. طبعا شنو شباب، يعني يعيش هنا ينسى السيارة. هنا اقوى سايق يسوق لبلم سيارات، لو ما اعرفها يعني ما اعتقد يسوق سيارة. وين يسوق بالله عليكم؟ بس المدينة شنو ورب شيء. شوف اللون، بس الحكي بيناتنا جعت ورب جعت، لازم اكل. الحلو هنا هاي البيوت كلها ملونة داير ما يدور المنطقة. سوق، بس مو سوق مريد هذا، لا، السوق مالتهم. لا عليك بمارشي هنا شوارع كلش حلوة، عبالك بالفضل بكنا شوارع الفضل وشنو كلها الشور برا. شنو هسه بدي امشي بنص البيوت. ربي صراحة شنو طاق لي فرة بنص البيوت بابا بابا، كلها هنا الشر برا. فانت شنو تمشي الشم بس ريحة التايت والصابون. بس ما اوصف عن كمية الهدوء. واحدة جاي امشي وبس انا اللي مسوي هوسة بنص هاي البيوت. يطلع هذه موعوجة بس بالتصوير ما تبين، بس وربه اشوف شوف الاستاذ عزيز المدحج وربه معوجة. كمية الهدوء بهاي المنطقة مو طبيعية. بحيث شنو يجبروك حتى انت تظل تحكي على كيفك، بس انا ما اقدر، لازم اصيح. اذا ما اصيح بلا عيني تقوم توجعني. شوف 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 عزيز المدحج، لا ورب المنظر يفوز. انا اللي مدوخني ودا افكر بيها البيوت شلون ما بيها رطوبة، يعني الجو انا مي، على اليمين ماء، في الصفاح ماء. شفت فرع انا عجبني فلازم اصور. شوف الافرع ورب ولا حلوة. تخيل glass شاي لو قهوة وهنا على السطح، حياة شيء فاخر من الاخر. طبعا فينيسيا مشهورة بهاي الاقنعة. اخذت لي قناع جاي هنا لازم اخذ لي شوية، راح اطلع لي فد، انا اقول لكم 100 يورو هيجي. بس هاي الحركات شنو كملت الفرة هنا لانه مو يعني كبيرة كبيرة، منطقة صغيرة. طقيت الفرة وكملت. هسه شنو نرجع على المنطقة الاخ، هم اكو مكان 10 على 10. طبعا استوني نزلت من السفينة، ما ادري الزورق بكيكم شو يسموه، نعاسيت صار بيه. شباب انا متعود يعني ورا الاكل لازم قهوة، وهسه يعني محتاج اشرب قهوة، وين القى القهوة ما اعرف. فهسه دا افرفر على ما القى لي مكان اشرب بيه قهوة. اي نعم. ورب صايرة شنو الدهاليز، شو ما شوارع الكاظمية القديمه، يعني اثنين بالشارع ما يقدرون يمشون، لازم شنو هيك واحد واحد. الله ورب الشارع خلاص. طبعا انا احب شكو حاجة كلاسيك، بس هاي مو كلاسيك، الواي فاي قصدي هنا. خيسه والله، ريحه خيسه الصراحه. كنت اشوف ستوريات وهاي السوالف يقولون ريحه خيس، بس نعم يعني مالت الله ممكن بيها ريحه خيس، يعني اكو كم نهر بيه ريحه خيس طبيعي، بس هذا اللي هنا لا، يكتب يذبح. هذا الجسر طبعا كلش مشهور بفينيسيا، بحيث شنو بعد صايره لخه هنا. بالله عليكم شوفوا لا المنظر، لا حول ربي. شنو ما اسفكم على كمية الناس، باو مليون، بس المنظر يسوى قسما بالله. باو على ال style مال المحل الا خرافي. واللي هنا راح يكون نهاية مقطعنا. لا تنسون اهم شيء اللايكات والتكبيسات في دول قلبكم، الدعم الذهبي يا شباب. شايفين اشوف مشاهدات افقد ودي ما انام بس اصور، فانتم شنو كثرونا دعمكم فور تصوير. ارجع هسه على الفندق ارتاح، قلت لكم بالليل ما احب ان اصور، وتقريبا ختمتها كده، ماكو شيء بعد نصور. هم زين ما سوينا حادث سير. رب هواي حكيت. المهم على قولتهم تشاو.